بسم الله الرحمن الرحيم. قطع النور مرة على التانية خلت الناس تفكر ازاي تشتري مولدات. زنزل ازاي تشتري مولد؟ هتقول له راجل ايه؟ انت مش فاهم حاجة. هتيجي تقول له طب انا عايز يا ريس تديني مولد مثلا نص كيلو واط، او مثلا تديني كيلو واط. هيقول لك كيلو واط يعني انت عارف ايه الموضوع؟ هتقول له كيلو فولت امبير. هيقول لك برضه يعني ايه؟ انت قصدك ايه يعني في الموضوع؟ تعال نشرح لكم بقى دلوقتي ازاي تختار مولد معين، ازاي تشتري مولد، ازاي تختاره على اي اساس، وسعره ما تكونش مظلوم فيه، وهتستخدمه في ايه. بتعمل حاجه بسيطه يا صاحبي. بتيجي هنا تقول ايه مثلا؟ انا هستخدم مروحه 1.5 امبير مكتوب عليها على فكره، تمام، وكمبيوتر 1 امبير، مجموعهم هما الاثنين 2.5 امبير. طب الفولت عندك كام؟ 220 ولا 110؟ لا 220. اضربهم في بعض هما الاثنين. ده قانون الواط. الامبير في الفولت بيساوي واط، هيطلع 550 واط. لما نيجي نحوله من الكيلو، اي حاجه بنحولها للكيلو بنقسمها على 1000، هيطلع كام؟ هيطلع نص كيلو. انا اعتبرها 500 وهيطلع نص كيلو. حلو. هتيجي تقول للراجل ايه؟ انا عايز نص كيلو، عايز مولد يديني نص كيلو كهرباء. ليه؟ اشغل عليه الحاجتين اللي انا قلت عليهم دول، اللي هما المروحه والكمبيوتر. بس على كده. ده اختصار كل الموضوع عشان تكون بس عارف. هتقول لي طب معلش انت كده فهمتني الموضوع كويس قوي. طب مكتوب على الاجهزه الكلام ده؟ هقول لك اي جهاز مكتوب عليه بيسالك كام امبير. هتلاقي جهاز مكتوب عليه نص امبير، 1.5 امبير، 3 امبير، كل جهاز مكتوب عليه. حتى الادابتور اللي انت بتشحن بيه الموبايل لو هو جنبك بص عليه، هتلاقي كام فولت وكام امبير. لا بص على الادابتور اللي انت بتشحن بيه وتعرف. تمام. هتلاقي مكتوب الباور كام على بعض الاجهزه. بقى الباور اللي هو ايه؟ اللي هو حاصل ضرب الامبير في الفولت، ده اسمه الباور او الكيلو واط. حلو كلام. او الواط. حلو كلام زي ما احنا بنتكلم عليه. حد يجي تاني مثلا يقول لك يا عم ما في وحدات تانية برضو. انا بقى اقول لك ما تتلخبطش. هو ده الاساس في الموضوع كله. عايز تشتري مولد اعمل اللي انا قلت لك عليه بالظبط، وما تحولش ولا شمال ولا يمين. معلومه ليك انت بقى كده كصاحبي عشان تكون عارفها. في واحد يقول لك ايه؟ طب عايز المولد ده كام حصان؟ طب مش عارف ايه. الحصان بيساوي حاجه اسمها 746. ده التقريب ده مالناش دعوه بيه. 746 اصلا في الكهرباء واط. هتقول لي 700 يا الحصان الواحد ب 700 واط؟ هقول لك الحصان بواحد 700. يجي يقول لك مثلا انا عايز 10 حصان، اضرب الرقم ده في 10 هيبقى هنا 7000 واط اللي هو كام؟ 7 كيلو. يعني معنى كده ان 10000 ان ال 10 حصان بيساوي 7. مظبوط تمام. طيب دي حاجات كده مالناش دعوه بيها. والكيلو واط طبعا معروف اللي هي بيساوي الكيلو واط فولت بيساوي 1000 واط اللي لسه قايلينها من شويه. اي حاجه كيلو واط تم فيها 1000 على طول. ده كل اللي احنا قلناه في الموضوع. عايز مولد نقول تاني، عايز مولد بتشوف عندك الجهاز اللي كام جهاز؟ مروحه 1 امبير مثلا تلفزيون 2 امبير مثلا، نص امبير، غساله 3 امبير. اجمع كلام الامبير ده كله واضربه في الفولت هتعرف انت عايز كام. طلع لك هنا 2000 واط يبقى انت عايز 2 كيلو. تروح الراجل تقول له صباح الخير اديني مولد 2 كيلو على طول. طبعا انت عارف انت عايز ايه كويس قوي. وطبعا زود شويه عشان خاطر الامان بالنسبه لك. طب هتقول لي انا عايز برضو اثقف بقى نفسي. احنا كده خلصنا عشان ما حدش يتلخبط. احنا كده خلصنا حاجه كده، حته ثقافه كده للناس اللي عايزه تثقف نفسها في الموضوع. حاجه بسيطه على فكره في نفس الموضوع. مش احنا هنا قلنا في بنضرب هنا الفولت في الامبير؟ هو نفس الموضوع. ادي الامبير في الفولت اللي هو الواط، بس انا بالعربي هناك ايه؟ بالرموز. هتقول لي طب التيار المتردد وغير التيار المستمر في الموضوع ده؟ هقول لك يا عم هو كاتب لك هنا التيار المستمر الواط الامبير في الفولت. التيار المتردد سنجل فيز اللي هو فازه واحده. تمام. فازه واحده دي يعني ليها شرح تاني. تمام. الواط بيساوي الامبير في الفولت في حاجه اسمها معامل القدره اللي هو الباور فاكتور وحاجات زي كده اللي هو كوزاين فاي بيساوي 1 والكلام ده كنا بناخدها في سنه ثانيه. حلو. وحاجات بقى احنا مالناش دعوه بيها. الكلام ده مش عايزين ايه ندخل في موال مالناش دعوه بيه. احنا لينا دعوه بالموال بتاعنا. بنمسك اي جهاز عندنا في البيت. انت عايز تشتري مولد عايزه قد ايه؟ نص كيلو، 2 كيلو، 3 كيلو، عايزه كام كيلو واط؟ او ما ده 1 كيلو واط بيساوي عايز كام كيلو واط؟ انا عايز مثلا 5 كيلو. انت حددت على اي اساس؟ انا جمعت كل الامبير اللي عندي وضربتهم في الفولت اللي هو الثابت اللي ما بيتغيرش، اداني كام كيلو واط عندي. وبكده نزلت اشتري وانا عارف انا بشتري ايه. ده كل حاجه ملخص في الموضوع. اللي تايه في حاجه من اللي احنا قلناها ممكن يبعت لي في تعليقات وانا هرد عليه. شكرا لكم وربنا يوفقكم.